دونك مازال غادي نوصلوا لهاد لي زيتود هاد. يلا بغيت دابا لا ليميت ديال باغ اكزومبل 1 sur x moins y. دونك هنا كاين بزاف ديال لي تكنيك باش نحسب لي ليميت. سي بون. دونك حنا غادي نحاولوا نستعملوا لو ماكسيموم ديال لي تكنيك. وانتم بيان سور سا ديبون بالتمرين. كاينه مره تكنيك كتعطيك كتخرج لك التمرين سور بلاص، كاينين دي تكنيك اللي يقدروا ياخذوك شويه الوقت اكسيتيرا. داكور. يلا بغيت دابا لا ليميت ديال هذه اون 1. يلا شنو كنلاحظ عاوتاني هنايا؟ غادي نشد. دونك شنو بانت لي هنا؟ غادي نشد الا درتي لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 بلس. دونك هنا راه عندي 1 ياك، انا غادي ناخذ غير 1 بلس 1 ديال اكس موان ايكغيك. هادي شحال كتساوي؟ شحال تعطيني هادي؟ الا عوضتي اكس ب 1 بلس 1 بلس يعني تعتبر بحال واحد 1.001 باغ اكزومبل. دونك الا درتي 1.001 مقسم منها 1 ديال ايكغيك غتعطيك شي حاجه اللي هي بوزيتيف. دونك غادي يكون 1 sur 0 0 بلس تاقي، و 1 sur 0 بلس هي بلس لانفيني. سي بون. وإلا درتي الليميت في 1 موان دابا بالنسبه لاكس اللي طون فيغ 1 موان ديال 1 sur x موان ايكال، هادي شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني 1 sur 0 0 موان اللي هي موان لانفيني. اذا شنو كنلاحظ من هنا عاوتاني؟ كنلاحظ بان لي دو ليميت ديفيرونت. دونك لا كونكلوزيون لا ليميت نيكزيست با. سي كلير؟ سي بون دراري؟ دونك بيان سور هادشي غادي يلا اكتيفي الميكرو. ايا بيان سور هنايا عندي بزاف ديال لي ميثود باش نحل هاد لو تيب ديال هادو. انا كنشوازي لا ديريكسيون. دونك هنا كنهضر على ان ديريكسيون كما هضرت لكم قبيلات بانني فاش كنبغي نحسب واحد لا ليميت مثلا في ار 2 نقدر ناخذ هاد لا ديريكسيون هادي، نقدر ناخذ لا ديريكسيون هادي، نقدر نجي من اكس 0 بلس اكس 0 موان. اوكي اوكي انا اوكي خصك تهز يديك باش نعطيك لاخر حيت ما عرفتش فين كاين اير الطوش. اوكي انا عطيتك لاكتيفاسيون. هنا فاش قلنا 1 بلس، فاش كنحسبوا في 1 بلس 1 معناتها بان اكس كبر من ايكغيك، و في 1 بلس اكس كبر من ايكغيك، وفي 1 موان ايكغيك صغر، والعكس اكس صغر من ايكغيك. لا ايكغيك خليته هو ان فيكس. اوكي 1 بلس كما قلت لك اعتبريه بحال واحد 1 زائد واحد ايبسيلون، واحد ايبسيلون صغير. هذاك ايبسيلون غادي يكون بوزيتيف مثلا 1.0001. اوكي دونك الا عوضتي هنا اكس ب 1.001 شنو غادي تجيك؟ غتجيك 1.001 ناقص 1 اللي هي 0.00 باغ اكزومبل 1. اوكي اللي هي شي حاجه 1 sur 0 بلس. اوكي دونك راه بوزيتيف. واخا داكوغ. دونك هنا كنلاحظ غير الا بدلت غير خديت غير الان بلس والان موان ما كنلقاش نفس لا ليميت. سا فيدير الى با ليميت. داكوغ. غنشوفوا واحد شي بعض المرات كنحتاج نخدم لي كوردوني بولار اللي كنتو شفتو في لا ميكانيك. دونك فوقاش نخدم لي كوردوني بولار هي الا بانت لك. دونك غادي نكتبها هنايا. هي الا بانت لك واحد لا كونتيتي كيو او كاري شي حاجه او كاري زائد شي حاجه او كاري. اوكي دونك هنايا كتخدم لي كوردوني بولار. ندوزو للاكزومبل. La limite, par exemple, ديال y au carré, ou y à la puissance 3, elle a x moins 1 au carré plus y au carré. On a la limite 1, 0. D'accord? Donc, أول حاجة غادي نعوض ب 1, 0. شنو غتجيني forme indéterminée. D'accord? دونك هنا كتبان لي عندي واحد لا كونتيتي اللي هي اكس ناقص 1 او كاري زائد واحد لا كونتيتي اللي هي ايكغيك او كاري. دونك كما قلت لكم غادي نفكر. دونك il faut penser. دونك فاش كنشوف هاد لا كونتيتي هادي هادو غير دي تكنيك كما قلت لكم. فاش كنشوف كيو او كاري زائد هادي قلت لكم il faut penser كوردوني بولار. انا نقول لكم علاش لي كوردوني بولار كيسهلوا لي المأموريه. اول حاجه كيسامبليفيو ليكسبرسيون، و ابري
دونك بلاتي نصوب هنا باش تفهموا مزيان. دونك شنو غادي نسيبوزي اكس ناقص 1 هو ار كوسينوس تيتا، وهاد لا كونتيتي الثانيه اللي هي y est égale à r سينوس تيتا. اوكي كما كنا كنديروا في الميكانيك. داكور. هاد تيتا هاد الكوسينوس والسينوس تيتا ils sont fixes. اوكي دونك تيتا elle est fixe. علاش elle est fixe؟ حيت فاش كتفيكسي اون ديريكسيون كتبغي تحسب لا ليميت اون فيت راه كتفيكسي اون ديريكسيون. باغ اكزومبل قبيله باش رسمت لكم هذاك لو بلون. دونك الا خدمت مثلا في هذه لا ديريكسيون هذه غير في هذه لا ديريكسيون هذه هنايا راه تيتا الا سولتي شنو هي تيتا راه فيكس ما كتبدلش كاين كورس فين ما كنتي هنايا راه تيتا اللي فيكس. دونك شنو اللي كيبقى لي فاريابل هنايا بوحديتو كيبقى لي غير ار لي فاريابل. دونك اون فيت كندير لا ليميت اللي كانت فيها اكس و اي كيفاريو بجوج لديتها لواحد لا ليميت اللي فيها غير ار اللي كتفاري. اوكي حيت تيتا عنده علاقه بلا ديريكسيون. دونك هنا elle est fixe car on a fixé la direction pour calculer la limite. Donc, quand on va calculer, on va automatiquement fixer une direction. Car on a fixé la direction, donc θ, elle est constante. C'est bon, il faut mettre la remarque. Yalla, il est quand x ou y qui tend vers 1, 0. وسولتك على r فين غادي تمشي ليا. دونك الا عوضتي x هنا بالزيرو تجيك 0 ناقص 1 لا بلاتي عوضتي x بواحد تجيك 1 ناقص 1 هي 0. تيتا قلنا كيلكو سوا تيتا دونك تيتا راه فيكس اعتبرها شي كونستون. دونك تجيك r il va tendre vers 0. ولا عوضتي بيان سور y بالزيرو غتبقى لك r تي طون vers 0. اذا انا كنعرف r فين كيمشي ليا r il tend vers 0. ودابا غادي نرجع نعوض في ليكسبريسيون ديالي. دونك شنو عندنا في ليكسبريسيون ديالي نعاود نكتبها y على بويسونس 3 قلنا x موان ا او كاري زائد y او كاري. هنا عندي 1 0. دابا غادي نخدم لي كوردوني بولار. دونك y على بويسونس 3 ça veut dire r على بويسونس 3 سينوس على بويسونس 3. وهنايا غادي تجيني r او كاري كوسينوس او كاري زائد r au carré sinus au carré. وهنا bien sûr r étant vers 0. d'accord دونك هنا تمشي واحد خلاص كوس كاري زائد سينوس كاري هي واحد. دونك هذا غادي يمشي ليا مع الواحد غتبقى ليا r au carré والفوق عندي r على بيسونس 3. دونك هذه هي لا ليميت ديال r fois sinus على بيسونس 3 اون r تون vers 0. وهذه فين كتمشي ليا كتمشي ليا 0. دونك هذه غادي تمشي ليا حتى هي للزيرو. واش مفهومه هاد اللعيبه هذه؟ دونك غير نشوف اون كونتيتي Q1 au carré زائد اون كونتيتي Q2 au carré فين مشات واحد ناقص واحد ياك ما زقلتها. فين ناقص واحد هنا راه بوزيت بان اكس ناقص واحد هي ار كوسينوس تيتا. دونك هاد اكس ناقص واحد عوضتها بار كوسينوس تيتا. سي بون. اوكي مهدي. مثلا خرجت لنا الليميت هي لانفيني ولا شي حاجه شنو نقدروا ديك الساعه نقولوا مثلا درنا داك شونجمون دونك لا ليميت ديال لا فونكسيون ديالك اي تيغال لانفيني. اوكي ما كاينش داك اللي تنديروا فيه مثلا شونجمون فاريابل تكون ما كايناش ليميت تنقول لا ليميت نيكزيست با. شونجمون فاريابل ريال حيت شي مرات ما تكونش وي ما تكونش وي كاين يمكن شي حاله في هاد صراحه ما عرفتش واش عندي انا شي حاله بليك بغيتي تقول نخدموا لي كوردوني بولير ونلقاو لا ليميت نيكزيست با ياك. ما عرفتش صراحه واش عندي شي اكزومبل هنايا. اوكي دونك كنكملوا ربما ما يبانوش اكزومبل. هو غادي نحاول ندير لكم غير تكنيك. دونك سيرتو في هاد لا سيونس الاولى كما قلت لكم غادي نحاول يعني افونسي بزاف في الكور باش كتبعوا حتى مع لي بروف ديالكم. حيت نورمال هاد الكور راه طويل الا بقينا غير مثلا في لا ليميت درت غير لي زيكزيرسيس على الليميت راه خصني سيونس فيها. اوكي دونك انا غادي نحاول ناخذ لكم غير دي زيكزومبل هكا وحتى لا سيونس جايه غادي نديروها كامله معنا. سي بون. وما عرفتش واش عندي صراحه شي اكزومبل هنايا في لا ليميت نيكزيست با بالنسبه للعام غنشوفوا. داكور عاوتاني غادي نشوفوا اون اوتر تكنيك هي فاش كنبغي نستعمل ندير لينيغاليتي. اوكي دونك انا نوريكم عشان واحد ليكزومبل واحد اخر اون اوتر تكنيك. مثلا عندي لا ليميت ديال y كاري
ديال سينوس x على y par exemple. OK, la limite 0 0 en 0 0. Donc اول حاجه دونك الا عوضتي غادي تجيك سينوس ديال 0 sur 0 ما كنعرفوش. اوكي يلا شنو كنعرف هنا؟ دونك هنا غادي تبان لك السينوس ولا الكوسينوس. اول حاجه غادي تحاول تفكر فيها هي تحاول تقلب على اون انيغاليتي. واش نخدموا بها؟ ولكن قلت لكم لي كوردوني بولار غير اون فوا نشوف شي كونتيتي او كاري زائد اون كونتيتي او كاري، الكوردوني بولار هي اللي كتحل لك المشكل دغيا. بيان سور بامكانك تخدمي لي زوطخ ميثود يعني كما درت قبيلات. اوكي دونك باش نسامبليفي دونك انا كنحاول غير نسامبليفي البروبليم ما امكن. دونك هنا شنو كنلاحظ بان ايكغيك خلاص كنعرف بان السينوس مالو سينوس ديال اكس على ايكال اي توجور انفيريور ايكال ا 1. سي بون دونك y carré خلاص بوزيتيف دونك شنو غادي تجيني y au carré هو السينوس ديال x y et toujours inférieur à y au carré. سي بون دونك شنو درت انا حصرت لا فونكسيون ديالي حصرتها بواحد لا فونكسيون واحده اخرى. وشنو كنعرف على y au carré؟ سولتك كون x تون فيغ 0 y تون فيغ 0 هاد لا فونكسيون اللي فين كتمشي ليا للزيرو. اذا شي حاجه صغيره من الزيرو هذه اللي توجور انفيريور على 0 دونك اوتوماتيكمون دونك كما كنت كندير في سويت دونك اوتوماتيكمون لا ليميت ديال y au carré سينوس ديال x y en 0 0 حتى هي غادي تكون كتساوي 0. سي بون دونك عاوتاني غير نشوف السينوس والكوسينوس نفكر في هاد لينيغاليتي. داكور مفهوم هادي؟ دونك بيان سور كيما قلت لكم راه كل ميثود غادي من بعد غادي يعني عاد نخدموا فيها بزاف ديال التمارين. دونك دابا انا كنعطيكم غير لي ميثود لي بلوز يوتيليزي. بيان سور سا ديبون دي كا غادي نشوفوا لي كا كاملين والتمارين كاملين دونك هما اللي غادي يحكموا ليا بين ميثود غادي نخدم. يلا نزيدو نتوما دابا تصوبوا لي هادي غادي نعيد السميات الا فهمتوا. اوكي دونك باغ اكزومبل عندي لا ليميت عاوتاني اون 0 0 ديال x fois y على x au carré plus y au carré. دونك هنايا بامكاني نخدم لي كوردوني بولار ما كاين حتى شي مشكل مي غادي نحاول نحاول نفكركم بلا تكنيك الاولى. شنو هي لا تكنيك الاولى اولا ندير لا ديريكسيون واحده اخرى. دونك كما قلت لكم فاش كنبغي نحسب لا ليميت واحد البوان مثلا او هذه هي البوان دوريجين بامكاني ناخذ هذه الديريكسيون هذه اللي هي y تيغال x نعتبر y تيغال x. اوكي ونشوف شنو غادي تعطيني. اوكي دونك دابا غادي نحصر حيت هنا عندي كما قلت لكم ان انفينيتي ديال لي ديريكسيون باش نلقى لا ليميت في هذا البوان هذا سواء غادي نجيها من هنا سواء غادي نجيها ب y تيغال x y تيغال ناقص x اكسترا. اوكي دونك نتوما تحاولوا تصوبوا لي في لي كوردوني بولار وانا غادي ندير لوط تكنيك. اوكي دونك شنو كنلاحظ بان لا ليميت اون 0 0 بهذا ديريكسيون هذه يعني كون y تيغال x شنو غادي تجيني؟ الا كانت y تيغال x دونك غتجيني x au carré على جوج x au carré est égal à 1 demi. سي بون الا خديت مثلا اون اوتر ديريكسيون ناخذ هاد لا ديريكسيون باغ اكزومبل x ديفيرون دو 0 دونك ناخذ دونك 0 0 ناخذ دابا x ديفيرون دو 0 و y est égal à 0. هذه سي اون ديريكسيون بوسيبل. اوكي يعني الا عوضت شنو غادي تجيني 0 0 على x au carré اللي هي 0. اذا شنو كنلاحظ هنايا بان لي دو ليميت سون ديفيرون حيت بدلت لا ديريكسيون. اوكي شنو معنات x ديفيرون دو 0 y est égal à 0 دونك فين كاينه y est égal à 0 يعني في هذا ديريكسيون هذه لا ديريكسيون خديتها انا. سي بون دونك شنو كنلقى دو ليميت ديفيرون ça veut dire conclusion la limite n'existe pas. Ok d'accord ندير واحد ليكزومبل شويه بالانيغاليتي عاوتاني دونك غادي نرجع شويه للانيغاليتي اللي هضرنا عليها قبيلات تحاولوا تلقاو الانيغاليتي. دونك غندير لا ليميت
ديال x fois y x au carré moins y au carré على x au carré plus y au carré. Donc نعطيكم غير ليدي نتوما حاولوا تصوبوها. دونك تحاولوا تطبقوا ليا تلقاو ليا اون انيغاليتي كنعرفوا بان x au carré ناقص y au carré هذه توجور انفيريور هي ايغال الموديل ديال x au carré plus l'inégalité triangulaire. وبما ان x بوزيتيف و y بوزيتيف دونك هنا غادي ناخذ 0 0 0 دونك يمكنكم تعوضوا هذه x au carré y au carré حيت لا فالور ابسولو ديال x au carré هي x au carré. سي بون. يلا حاولوا تلقاو ليا لينيغاليتي هنا. متى بغيتي تهضر ولا غير مازال زيدتك؟ لا لا راه بقات مهزوزه. اوكي داكور. يلا دونك غادي نحاول نطبق هذه لينيغاليتي اللي كتبت لكم هنايا. دونك عندي x او كاري ناقص y او كاري غادي نضرب كلشي في x y. دونك الا درتي x y ضربتيها في x او كاري ناقص y او كاري وقسمتي على واحد الفالور اللي هي بوزيتيف اللي هي x او كاري y او كاري اون فالور ابسولو غادي تكون لي انفيريور ايغال ا x فوا y ياك. خلاص هذا بوزيتيف دونك ما عنديش ندير لا فالور ابسولو فوا قلنا x او كاري بلس y او كاري هذه اللي عندي هنايا على x au carré plus y au carré ياك. طبقت هذه لينيغاليتي ضربت هنا في x y وقسمت على x au carré y carré وضربت هنا في x y وقسمت على x au carré y carré. سي بون. يا عندكم مشكل دو كونيكسيون داكور. هنايا خلاص كتبان لي واحد لا سامبليفيكاسيون دونك عليها فكرت لينيغاليتي تريونغولار و x fois y فين كطوندي دونك الا مشات x 0 y 0 هاد لا فالور غادي فين كتمشي ليا كتمشي ليا للزيرو كون x est égal à 0 y est égal à 0. دونك الا كانت هادشي اللي هنايا étant vers 0 اذا هادشي اللي هنا حتى هو خصو يمشي ليا للزيرو. اوكي اوكي. يلا حاولوا تصوبوها لي دابا بلي كوردوني بولار حيت انا عندي اون كونتيتي او كاري زائد اون كونتيتي او كاري و اون كونتيتي او كاري ناقص اون كونتيتي او كاري. شنو ما فهمتيش؟ دونك x فوا y قلنا كتمشي للزيرو وعندك واحد لا فونكسيون اللي صغر من الزيرو يعني لا ليميت ديالها غادي تكون هي ديك الزيرو ميمكنلاش تفوت داك الزيرو. دونك هادي تيوريم ديال لونكادرومون ولا ديال لي جوندار او لا. دونك غير باش نبينها لكم حيت تقدر تقول لي حقا الا مشيت للزيرو تقدر تمشي لناقص واحد ولا ناقص جوج ولا ناقص ثلاثه علاش درتينا غير الزيرو. اوكي حيت الا عندك واحد الزيرو هنايا تقدر مثلا لا فونكسيون تجيك سوا تمشي للزيرو هكا سوا مثلا تكون في الناقص واحد سوا في الناقص جوج. علاش اختاريتي قلتي بان هذيك كتمشي للزيرو؟ شكون يمكن تقول لي علاش ما خصهاش تمشي لناقص واحد وناقص جوج وناقص ثلاثه حيت هما راه فعلا ايكال زيرو. في لو كا لي لا ليميت نيكزيست با نيكزيست با فاش ما كتلقى دو ليميت ديفيرون تما كتقول لي نيكزيست با. نو زعما منين جبتي لينيغاليتي راه جبتها من لينيغاليتي تريونغولار ضربت هنا في اكس y قسمتي على ضربت في اكس او كاري y هادشي كامل بوزيتيف. اوكي ضربتي هنا في اكس او كاري عاوتاني اكس y على اكس او كاري y او كاري لي دو. اوكي بيان سور ضربت في لا فالور حيت اكس و y ما عرفتهمش كيفاش غادي يكون ضربت في لا فالور ابسولو ديال اكس y اوكي ماشي في اكس فوا y ضربت في لا فالور ابسولو ديال اكس فوا y. سي بون. ضربتي هاد القنت في x فوا y وهنا x فوا y وقسمتي هاد القنت على x او كاري على y كاري وقسمتي هنا على x y كاري. اوكي وطحتي في لينيغاليتي. يلا مازال ما وصلتوا ليا جاوبتي على لا كيسيون. لا ايمي. اوكي داكور حيت اون فيت هنا راه عندك واحد التيوريم ديال لي جوندارم دونك عندك هادي انفيريور x فوا y ça veut dire بان هاد لا فونكسيون راه هي entre x fois y et ناقص x fois y. اوكي هذه لا فونكسيون ديال هذه معناتها لا فالور ابسولي
الا كانت هذه كتمشي للزيرو وهذه كتمشي للزيرو، شنو هو العدد اللي ما بين الزيرو وزيرو؟ دونك هذه اوتوماتيكمون غتمشي للزيرو. سي بون مفهومه دابا؟ غاسي كلير هاد لابارتي هادي، نديرو شي بوز ولا مازال؟ بعدا انت تشوف واش كلير، تصوبوا لي بعدا لي كوردوني بولين. اوكي يلا شي واحد يقاد لنا لي كوردوني بولين نمشيو نتسكاو. جو بونس راه مازال الليل طوال حتى هاد النهار، واقيلا حتى النهار خرج في 3 السوايع بلاتي. اوكي يلا صوب على مهدي. اشخرج هي زيرو نفس الحاجه. اوكي يلا انا بغيت لا ميثود، يلا سير اون كوردوني بولار على بدات عليا. هذيك اكس اي تعطيك ار او كاري كوسينوس تيتا سينوس تيتا. بلاتي بعدا اكس هنا غادي نبوزيها قلنا هي ار كوسينوس تيتا، يكريك هي ار سينوس تيتا. سي بون صافي تعوض. يلا سير شنو غادي تجيني نعوضنا؟ غتجيني ار كوسينوس تيتا سينوس تيتا اكس او كاري ناقص y او كاري هي ار او كاري. ار او كاري في البدايه ار او كاري. هنايا اكس فوا y دونك عندي هنا ار او كاري وغادي نقسم على ار او كاري. اوكي ولا ليميت بيان سور الا مشات اكس y للزيرو سافي دير بان ار غادي تمشي للزيرو. داكور دونك شنو غادي تجيني هنايا؟ عندي نمشي واحد ديك ار كاري مع ار كاري وغنعمل بواحد ار او كاري هنايا، قلنا داك الشيء اللي باقي راه كونستون، دونك تجيني ار او كاري كوسينوس تيتا سينوس تيتا. اوكي ولا ليميت ديال هذا الشيء ار طون زيرو ايكال زيرو. دونك نلقاو نفس لا ليميت. دونك كيما قلت لك الكوردوني بولار كيسامبليفيو البروبليم شي بعض المرات كيسهل لي البروبليم. اوكي دونك شي بعض المرات تقدر ما تبانلكش هاد النيغاليتي، هاد النيغاليتي تقدر ما تبانلكش، تكون عندك شي حاجه معقده اكس لا بيسونس 3 ولا ما نعرف اكس لا بيسونس 3 ناقص y لا بيسونس او كاري، دونك ميمكنلكش تستعمل النيغاليتي تريونغولار. دونك ديك الساعه وعندك واحد اكس كاري زائد y كاري من تحت المقام، هذيك الساعه خصك تفكر في لي كوردوني بولار يسهل عليك المأموريه. سي بون نحاول نقاد لكم هادشي. Donc, quand R tend vers 0, هادشي tend vers 0. اوكي يلا ندير واحد البوز ديال 15 مينوت. كيفاش ما فهمتش شنو ما فهمتيش؟ مسيو وي في الاول لا ليميت ما كاش فيها اكس اي. في الاول لا ليميت اكس اي تنزلت فيها. لا اكس فوا y راه عندي في لا ليميت هنايا. كاينه صافي. كاينه في لا ليميت. غير لا شي بعض المرات هنايا هاد الانيغاليتي باينه، مثلا عطيتك هنا y لا بويسونس 3 واش يمكن لك تستعمل هاد الانيغاليتي ترونكول؟ يمكن لك تستعمل الانيغاليتي ترونكولار، ديك الساعه تستعمل لي كوردوني بولار باش تسامبليفي البروبليم. اوكي باش نحسب لا ليميت. دونك لا ليميت كل ما جاوبت عليها زربه كل ما مزيان. غير هنا حيت عندي لينيغاليتي تريونغولير استعمل التيوريم ديال ليجوندار، حاولت نفيكسي نحصر لا فونكسيون ديالي اونتر دو فونكسيون اللي كنعرف لا ليميت ديالهم. سي بون دونك غادي نديرو بوز ديال 15 مينوت.